سلام، لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم مزيان وعلى خير؟ كيف غادي مع شي préparation؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تجيبوا des bonnes notes ونفرحوا بكم. Alors، بالنسبة la première vidéo كنا دوينا على comment activer votre compte ENT وشرحت لكم les procédures و toutes les étapes nécessaires pour cette activation. وفي هاد la deuxième vidéo، je vais exprimer les étapes à s'inscrire à une formation. هاد les formations اللي عطيهم لينا كنقدروا نستافدوا منهم، من des langues، من des formations، من des certificats en ligne. في هاد الشيء، وحتى واحد النقطة اللي زوينة ما نساوهاش، اللي مهمة عجبتني انا، كيفاش ت réserver une session de coaching avec l'ENT. يلا نبداو، بسم الله. هنا كيف كتشوفوا، هذا هو le site ديال l'ENT. عندنا البرنامج الاول اللي كاين في les actualités، كيف كتشوفوا هنايا، اللي يلاه دار، باقي غير جديد. هذا البرنامج كراسة غني على التعريف، كان فيه des formations اللي بالفلوس، ولكن حيت حنا طلبه ومسجلين في هاد ال site عندنا الحق نقراو فيهم فابور. وكاين حتى هاد ال programme اللي ت lança حتى هو مؤخرا، هذا واحد l'entrepreneuriat entre بيت كان inter انجاز المغرب، l'université Hassan II Casablanca، ما بين انجاز المغرب وهاد بيتاك. هاد ال programme زوين. حنا كتدخلوا في الاول كيقول لك s'inscrit في هاد le programme باش تاخد certificat وتقرا ديك les formations اللي عاطينك. خاصنا نسجلو كاع هاد المراحل، le nom، et le prénom، وعندنا le numéro de téléphone كاين تاني l'adresse email. هنا هاد l'adresse غادي نحطو ديال la fac. فكيف كتشوفوا هنايا، كندخلو l'adresse email و l'établissement، le nom ديالها. انا حيت كنقرا في ال faculté ديال عين السبع سجلت هنايا، sélectionnيت هاد la case. عندنا تاني le niveau des études. مع الاسف ما مدخلين صحاب ال première année و deuxième année، بادين غير من licence والفوق، هما اللي عندهم الحق يتسجلوا في هاد ال formation. هنا كيقول لك الا كنتي في الدكتوراه كتعمر هاد la case. انا في licence ماشي intéressée بهاد la case. هنا تعطيك spécialité. انا تنقرا واحد branche مخلطه ما بين droit et l'économie. Alors كملنا، نديرو l'envoyer لهاد ال formulaire. صافي، هنا كيقول لك l'inscription de programme formation certificat open ta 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 ta، votre réponse a été enregistrée، envoyez une autre réponse. كيقول لك راها enregistrات. البرنامج الثاني اللي بغيت ندوي عليه اللي هو كراسة. هذا البرنامج فيه بزاف المزايا اللي زوينة الصراحه. كاينين des skills بحال كيفاش ت préparer for job interview، كيوجدوا كيعاونوك باش توجد ليه وتيعطيوك des techniques professionnelles. هنا كيوريوك كيفاش ت créer واحد ال profil اللي professionnel في LinkedIn ويكون عليه اقبال. اها، هنا كاين l'account، هادشي تيدوي على l'Excel اللي تنعرفو تيدير des calculs، غادي يعاونكم في les études و même temps حتى في ال travail ديالكم. مزيان تقراو des formations على l'Excel approfondies. وال data analyse، data analyse واحد skill اللي كاينه في l'actualité، زوينة وغادا طالعه بزاف. هنا تيعطيوك واحد ال overview على هاد ال data visualisation، نظرة عامة باش تفهموا شنو هي وكيفاش تقدروا تخدموا بها، ويدوي لكم كيدويو حتى على ال programme ديالهم. كاين data science، machine learning، engineering. كاين عندنا مازال ال engineering، هنا داوين عليه بزاف، يعني كاينين des formations spécifiques لهاد ال engineering. كاين ال financial analyse، كاين l'information technology engineering، وكاين IT support specialist، marketing analyst. كيف كتشوفوا هنا، كيدويو هنا على هاد ال formation Google Ads. For beginner، الناس اللي باغيين يبداو في Google Ads، ال e-commerce، how to create an Instagram business account، كيوروك كيفاش تقاد واحد l'account في الانستغرام اللي هو business travail، mobile developer، كيفاش تخدم ب Canva وتقاد منها des designs اللي يعاونوك في ال travail ديالك. وحتى بالنسبة les études، Canva زوينة بزاف، تتعاون حتى في ال présentation ديال les exposés. Product manager، project manager، social. المهم هنا راه كاين بزاف ديال البرامج. ندوي لكم دابا كيفاش تقدروا تسجلوا في هاد le site ديال كراسه. كتمشيو login، هنا عاطينك ال login وعاطينك sign up. Login راه الا déjà انت دخلتي وسانسكريتي، كتجي كتحط ال email، password direct. اما الا كنتي اول مرة غادي تدخل، كتمشي لل sign up وتتحط ال full name ديالك وال adresse email وحتى ال password. صافي، هنا منين تتعمروا هاد الشيء، كتحطوا ال adresse email اللي ديال l'université. كنأكد لكم على هاد ال point nécessaire اللي déjà دويت عليها في la vidéo précédente. رجعوا شوفوا كيفاش تقدروا تاخذوا l'adresse email ديال faculté. احنا دابا دخلنا، كريينا account في هاد ال plateforme ديال الكراسة ونقدروا نبداو نقراو فيها فابور. حاجة اخرى اللي بغيت نبين لكم عليها اللي هي بالنسبة les langues. Les langues، غادي تمشيو l'enseignement اللي كاينه في l'accueil، page الاولى ديال هاد l'ENT، وكتهبطوا ال e-learning. تيعطيوكم هنا هاد des plateformes ديال اللغات، هاد ال page concernant les langues. Voilà، غادي نشوفو فين تقدروا تاخذوا الكتوبه وتقراوهم فابور، حيت كاينين ديك شي كتوبة اللي كنخلصوا عليهم باش نقراو. غنمشيو ديما نرجعوا l'accueil ديال ال page l'ENT، le site، ونمشيو هنا les ressources numériques. غادي ننزلو لتحت، غادي نلقاو مجموعة ديال e-books اللي هما كتب الكترونية تقدروا تقراوهم. كتلقاو هنا sciences humaines sociales اللي هي علوم انسانيه واجتماعيه، غتلقاو كتب على هذا المجال وغتلقاو tous les domaines هنايا. وغتلقاو عاوتاني pour sciences médicales بال version ديال français ou bien l'anglais. الا دخلنا هنا فين كاين tous les domaines باش نشوفو شنو عطينا، فغنلقاو في هاد ال site بزاف ديال المجالات، سواء على العلوم، سواء على الاقتصاد، سواء على ال droit اللي هي القانون. بزاف الكتوبه بزاف الصراحه. هنا هو عندنا ال marketing، droit public، كاينين sciences على science. فإذا دخلنا نشوفو هاد الكتاب مثلا droit public، كيعطيك هنا read book باش تقراه، كتكليكي. صافي، tout simplement كتلقى ها هو الكتاب تحليك. فبكل بساطة كيف ما شفتوا، دخلنا للكتاب وطلع لينا direct، ما لقينا لا تعقيدات لا حتى شي حاجه، متاح للجميع. نجيو نشوفوا المزايا الاخرين اللي عندنا. من غير الكتوبه، كنلقاو des revues électroniques. هادو هما المجلات الالكترونية اللي فيهم كذلك العديد من المزايا اللي زوينة و des vidéos. هنا غتلقاو فيهم des skills، حتى des autres sites. فكيف كتشوفوا هنايا في هاد le site l'ENT، كاينين فيه بزاف المزايا اللي زوينة واللي نقدروا نستافدوا منها، اللي بزاف من الطلبة اللي كيقراو في deuxième année و troisième année وما عارفينش هاد المزايا. ف كيف كتشوفوا، هادشي راه مزيان تبارطاجيوه مع les collègues ديالكم باش حتى هما يعرفوه وتعم الفائده. وشكرا لكم.